اخبار اللم غدا في سوق الجمعه ان شاء الله. طبعا الطيور المطلوبه غدا الطيور كلها مطلوبه بشكل عام، ولكن حابين اوضح لكم في الفيديو ده ان الطيور الجديده اللي مطلوبه ما كانش عليها لم الفتره اللي فاتت، ان الزبره فينيش ما كانش عليها لم بقالها يمكن موسم او اكتر، ما كانش عليها لم بقالها فتره كبيره، ولكن وحتى كمان كان السعر بتاعها كان قليل جدا، فاصبح عليها لم الفتره اللي جايه دي، وهيكون عليها لم اكتر ومطلوبه ان شاء الله في التصدير. كمثال المطلوب معانا في من الكوكتيل، طبعا مش هنحدد نوع كوكتيل معين، من اقل مستوى في الكوكتيل لحد اعلى مستوى في الكوكتيل بجميع الوان الكوكتيل مطلوب، من الحبشي لحد الالبينو، مش هنقول اللاتيني او هنقول المصبع او هنقول الايزابيل. طبعا الكوكتيل بجميع الوانه مطلوب من اقل مستوى من 250 جنيه لحد 1200 جنيه و1500 جنيه، من الحبشي لحد الالبينو. ده بالنسبه للكوكتيل. الروز بجميع طفراته مطلوب ما عدا الاخضر، الفشر مطلوب بجميع طفراته برده ما عدا الاخضر، الاسترالي مطلوب، الكبير الشغال فواتح البيني ولاتيني، والصغير برضو كذلك الامر، وشبابات الاسترالي عليه لم بشكل عام. اصبح دلوقتي الفتره ديت ما كانش الاسترالي عليه لم ولا الرمبات، ولكن كان في بعض انواع معينه مطلوب منها بيلموا منها بكميات قليله عشان خاطر الاسعار بتاعتها ما ترفعش. كمثال زي الريمبو بدأ عليه لم من بقاله فتره او جمعتين او اكتر، بيتلم اللم على الريمبو، ولكن التجار برضو مش عايزه ترفع الاسعار بالنسبه للطيور. التاتشات والشيشه وكرك والانصاص برضو عليهم لم كبير الفتره ديت، والمستويات اللي هي العاليه في الانصاص يا ريت التجار تراعي ربنا شويه وترفع سعر المستويات اللي هي العاليه بالنسبه للاسترالي، لان تكلفه الاكل بقت عاليه. بالنسبه للمستويات اللي هي العاليه في الانصاص، المستوى القوي بيتلم على 250 جنيه وعلى 300 جنيه، لا ما ينفعش المستوى ده اقل الكلام فيه، احنا بنحكي في 400 جنيه. تمام. فانا حابين نعرفكم ايه اللي مطلوب بشكل عام بالنسبه للتصدير في الفتره اللي جايه ديت، وما شاء الله ما زال التصدير حلو واللي جاي افضل باذن الله. احنا كمربيين وكهواه عايزين السوق يفضل زي ما هو كده، ولازم نتمسك كل واحد ياخد باله من الحاجه اللي في ايده. زي كمثال التاجر ما بيرضاش يلم كوكتيله الصغير ولا يبدا يلم الحاجات الصغيره، عشان في التصدير ممكن تنفق معاه او يكون فيها هالك موت كتير، وكذلك الامر ما بتستحملش التصدير. بدا يلم الكبير الشغال. احنا كمربين برضو لازم نرفع سعر الطيور بتاعتنا. كمثال لازم نتمسك بالكبير الشغال بتاعنا ان نرفع سعره. الكوكتيل اللاتيني اللي هو مثلا بتلم 450 جنيه و500 جنيه، اصبح يعني ده تكلفه الاكل بتاعه. انت كمربي انت بتاكل وما بتكسبش فيه. ولكن عشان ما نطولش في الفيديو ونرجع نعيد الكلام اللي احنا قلناه، احنا كمثال زي ما بنقول ونوضح للناس في كل الفيديوهات، انت تراعي ربنا شويه كمربي وتتمسك وما تخافش، لان السوق كده كده محتاج الطيور الفتره اللي جايه دي، سواء التصدير وقف او التصدير شغال. انت كمربي لازم تعزز سيرك ولازم ترفع سعر الطيور بتاعتك، لان دلوقتي تكلفه الحبوب غاليه عليا وعليك وعلى جميع المربين. التاجر بياكل برضو الحاجه دي لحد ما تتصدر، بس هو عنده مصدر مكسب، يعني مهما برضو اكيد هو التاجر بيخسر، مش ما بيكسبش على طول، ممكن يكون عنده نوافق عنده اكل، يعني هو برضو التاجر بيجي عليه ايام ما بيكسبش على طول بيخسر، بس هو المكسب بتاعه اكتر من المكسب بتاع المربي. كمثال ان هو بياخد في التصدير مكسب وربح شغال على طول. انت كمربي ممكن في كل عيش او في كل وش لكوكتيل او استرالي او روز ممكن يموت عندك فروخ، ممكن يكون عندك كبس بيض، ممكن يكون عندك برد، ممكن يكون عندك سالمونيلا، ممكن يكون عندك كوكسيديا، اي حاجه، وتلاقي عندك نوافق في الطيور. فمراعاة لذلك لازم احنا كمربين نرفع السعر ليا وليك احنا كمربين. وحاله السوق الفتره اللي جايه ان شاء الله هتكون احسن وفيه لم على جميع انواع الطيور بشكل عام. ولكن عشان ما نطولش في الفيديو حبينا نخفف الفيديو ونعرفكم ايه العصافير المطلوبه بشكل عام. زي ما قلنا التاتشات، الانصاص، الشوشه وكرك، كل ده مطلوب. الاسترالي بجميع الوانه ما عدا الاخضر برضو، والروز كذلك الامر. الكوكتيل بقى اللي بيتلم كله بجميع الوانه من الحبشي لحد الالبينو، كده احنا بنلخص لكم الحوار كله. والزبره كمان عليها لم الفواتح، وسعرها رفع الفتره اللي فاتت بقى من 75 ل 80 جنيه. تمام. عندك الغوامق ممكن تتلم على 60 او 65 بحد اقصى. بالنسبه لي الغوامق برضو بنيكو كمثال كاسعار ثابته، اما هنقول لكم الاسعار كانت ماشيه ازاي لما نشوف السوق بكره ان شاء الله هيكون في ايه، ونبدا نقول لكم الاسعار كانت عامله ايه.